السلام عليكم la famille، اليوم جبنا لكم produit جديد اللي عنده نقص في الشهية ولا في المناعة، نقص المناعة. واش المناعة يا حميده؟ كل الشهية كل المناعة كيف كيف. النص يا خاوتي، كل الشهية كل المناعة. اللي شو اللي عنده ظهره عيانة يكون يضرب منه كل صباح شوية في المغرف مع الصباح، وكل عيا ياكل شوية مع الحشية، ومن غدوة من ذاك تاكل فان شوية منه. هذا مليح، وهذا يرجعك مليح، ما يرجعك ما شوية مليح، ça va تكون شوية سمين. هذا يرجع خفيف. هذا ماشي كما الكاشيات والدواء هذاك، والو، هذاك ما يدير والو. هذا هذا الصح. هذا الصح. هذا الصح، هذا مليح، هذا يطول في الطول، يطول في الطول، هذا مليح. هكا. هذا في نقص المناعة ونقص surtout الريجيم، كي دير الريجيم نضرب حبة من ذو. خاوتي، surtout الدراري صغار اللي ما عمره 10 8 سنين. ايوا، مليحة ليه. مليح اللي يشرب هذا، المهم هذا مليح للصحة، هذا الأكسجين، ماشي الأكسجين، هذا يقوي العضلات. الدراري الصغار يروح يقوي يضرب العضلات. واحد ولا يضرب على روحك، دافع على روحك، هذا مليح. هذا spécial، هذا جبنا لكم produit شباب ومليح للدراري الصغار، مثل نطلع من 8 سنين، 10 سنين، 9 سنين، وجيب روحه مليح شوية. باش يولي يدبز. العضلات تدبز مع الدراري.